هذا نوفيمي شاب عادي جدا، عمره يعود إلى سريره وينام لساعات طويلة من وقت لآخر. كان يذهب إلى المكتبة ليحضر له بعض القصص ليقرأها، ولم يجد ما يفعله أيضا. على أي حال، في أحد الأيام أثناء وجوده في المكتبة صادف كتابا بالصدفة التقطه ليقرأه. كان عنوان الكتاب الأبطال الأربعة. نوفيمي انجذب إليه طبعا وبدأ يقرأه حتى وصل وينطبق نفس الشيء على هذا العالم، والرجل لا يفهم ما يفترض أن يفعله الآن. وفي الوقت نفسه يتحدث الأطفال معه بعصبية شديدة، وهو يصرخ على الناس يقولون لهم: من أنتم؟ لماذا أحضرتمونا إلى هنا؟ أخبرونا بسرعة. هيا، يقول لهم أهل الصحراء، لقد أحضرناكم إلى هنا لإنقاذ مدينتنا وحمايتنا من الأمواج بشكل عام. أنتم هنا لن ينجح الأمر. هيا دعنا نقابل الملك وسيخبركم بكل شيء. عندما يسمع الأطفال ذلك يزداد غضبهم ويصرخون على أهل الصحراء يقولون: لقد أحضرتمونا إلى هنا من منزلنا بسبب هذا الهراء. إذا لم يتحول هذا إلى مزحة فسوف نغضب منكم. لقد سئمت الساحرات منهم حتى النهاية. كان نوف واقفا هناك مصدوما من الجراء مع الأطفال يقول: لقد وصلوا للتو إلى هذا العالم وبدأوا في طلب مستحقاتهم. يبدو أنه يمكن الاعتماد عليهم. على أي حال، بعد ذلك خرجوا تكون حياته أفضل، وبدأ سعيدا جدا يا صديقي. على أي حال، وصلوا إلى الملك. جيد جدا يا أبطالي، انظروا إلى هذا. قال له نوفيم: ما الخطب يا عم؟ لم أقدم نفسي بعد. هل نسيتني أم ماذا؟ قال له الملك: نعم صحيح، ما الخطب؟ فقال له نوفيمي: عمري 20 عاما. واصل الملك كلامه على الفور متجاهلا الصبي وقال لهم: انظروا، رينو، كيتارو، إتسوكي، بلدنا يواجه خطرا كبيرا جدا يهدد بالانقراض. كل فترة يخرج علينا شيء يسمى الهزيمة مكتوبة لنا تقول أنه إذا أردنا هزيمة الأمواج فيجب علينا استدعاء الأسلحة الأسطورية في العالم: السيف والرمح والقوس والدرع. هذه الأسلحة الأربعة هي طريقة هذا العالم حتى يتمكن من القضاء على جميع الأمواج وحماية جدا. يجب أن تستعد في أقرب وقت ممكن حتى نتمكن من صد الموجة. يقول له جميع الأولاد: حسنا، ولكن ما هو الثمن الذي سنأخذه منك حتى نحمل المملكة؟ الملك في هذا الوقت يقول لهم أن كل ما تريدونه سيكون تحت أمركم، ولكن أهم بالتأكيد وسيتمكنون من القضاء. انتهى العالم أخيرا. في نهاية اليوم يذهب الأطفال للراحة في إحدى الغرف ويتعرفون أيضا على بعضهم البعض وكل الأشياء. كان ديت نوفي أم با جالسا بينهم هكذا، وكان مشرفا لأن كل واحد من الأربعة جاء من عالم مختلف عن الآخر، ولديهم جميعا لعبة ديت في عوالمهم ويعرفون كل المزايا فيها باستثناء بطلنا الذي وجد الكتاب بالصدفة، ولهذا السبب انضم إليهم. على أي حال، بدأ الثلاثة في القول لبطلنا: لا بأس، وكل شيء يعتمد على سوء حظك، لأنه في عالمنا أضعف شخص في الفريق هو بطل الدرع الذي لم يكن مفيدا له حرفيا. بالطبع يشعر نوفي إم بالإحباط الشديد من الحديث، ولكن لا يوجد شيء يمكنه فعله. يخرج إلى الشرفة هكذا. كان في قمة الفرح يا صديقي. على أي حال، في اليوم التالي يرحل العالم. الملك لكي يكونوا فرقا يقف الأربعة بجانب بعضهم البعض، ويحضر العديد من المغامرين للذهاب معهم. يقول الأولاد: لماذا لا نذهب في مغامرات معا بدلا من أن يذهب كل واحد بمفرده؟ يقول لهم الملك: هذا لأن أسلحتكم المقدسة ترفض بعضها البعض، وإذا تدربتم بجانب بعضكم البعض فلن يتطور أحد منكم. على أي حال، أن سلاحه هو الدرع وأساسه هو الدفاع. لكن نوفيم يصرخ في الجميع ويقول: ماذا يحدث؟ لأن سلاحي هو أضعف سلاح. يجب أن يكون معي أقوى الناس. ما هذا الظلم الذي تفعله؟ يقول الملك لنوفيم: الناس يختارون شركائهم، نحن لم نجبر أحدا على تركك. ثم كانت هناك شائعات جاءت: بالأمس قلت أنك لا تعرف شيئا عن هذا العالم على عكس الأبطال الآخرين، ولهذا السبب لن يرغب أحد في المخاطرة. معك نوف، لا تغضب منهم. وتقول لرين: لديك 5 منهم. يشعر أن العالم ابتسم له ويقول لها: حسنا، لا يوجد أحد آخر يوافق على الانضمام إليه. وهكذا لا يوجد أحد سوى الفتاة ديت، ولكن معه اسمها مين. الملك بعد ذلك يوزع 500 عملة فضية على كل واحد منهم ويقول لهم: أموال ديت هي ما استعرفون بها، جهزوا أنفسكم، هيا كل واحد يشق طريقه. وبالفعل يخرج الأطفال لتطوير أنفسهم. يذهب نوف مع ماين إلى السوق ويسأل عن أي محل حداد هنا للحصول على درع وبعض المعدات، والشاب بيحس إن عالمه هو الأفضل وهو فقير وما يعرف إن السعودية تنتظره قبله. على كل حال، بيرجع بعد كده للمدينة ويروح للحداد.